السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نكمل فيه الكور ديال ليكونوميتري بالضبط لا ريغريسيون مولتيبل اللي غادي تشوفوا في هذا اكسيس. هذه ليبيزود الثانيه. ليبيزود الاولى شفنا فيها الموديليزاسيون، كيفاش كيدار لو موديل ديالنا في لا ريغريسيون، كيفاش كيكون الموديل ديالنا في لا ريغريسيون مولتيبل، وشنو هما لي زيبوتيز اللي كيخصهم يتحققوا باش نخدموا بهاد لي موديل هادو. دونك قبل ما نبدا هاد لابارتي هادي غنانفيتيكم كاملين باش تزوروا لاباج ديالنا ايكو كلاس و تزوروا لاشين ديالنا يوتيوب ايكو كلاس. دونك على بركه الله. دونك اول حاجه غادي نبدا بها هي لو موديل ديالنا كما شفناه في ليبيزود الاولى. دونك يكون لو موديل ديالنا في لا ريغريسيون مولتيبل. بيان سور كما كتعرفوا لا ريغريسيون مولتيبل يعني كيكون فيها بليزيور فاريابل اكسبليكاتيف. دونك كيكون عندنا داكشي اللي كنسميو اون ريغريسيون مولتيبل. دونك كيكون عندنا y ايكال x، y اللي كتكون فيكتور اللي لي ديمونسيون ديالها n1، فيكتور اللي ديمونسيون ديالها n1، x ماتريس اللي ديمونسيون ديالها nk، بيتا فيكتور اللي ديمونسيون ديالها k1، و ابسيلون فيكتور اللي ديمونسيون ديالها n1. بمعنى ان y كيتكتب سو هاد لا فورم y1 y2 jusqu'à yn égal x كيتكتب سو هاد لا فورم هنا 1 x21 jusqu'à xk1، هنايا 1 نفس الشيء x22 jusqu'à xk2، هنا 1 هنايا x2n jusqu'à xkn. دونك هنايا كنبداو من جوج باش نعتبر بان هذا x1 باش يكون عندنا ك كولون. دونك بالنسبه لبيتا كتكون سو هاد لا فورم هذا بيان سور، نبدل لهم باش تبان لكم مزيان. بيتا من بيتا واحد بيتا جوج حتى بيتا ك بلس إبسيلون غتكون هنا إبسيلون 1 إبسيلون 2 jusqu'à إبسيلون n. دونك اشنو غادي نديرو في هاد لابارتي هي غنحاول ما امكن ندير ليستيماسيون دي بيتا ديال فيكتور بيتا. يعني نورمالمون عندنا بيتا قلنا كتكتب على هاد لا فورم هذا بيتا 1 بيتا 2 jusqu'à بيتا ك. غادي نحاول ما امكن نلقاو ليستيماتور دو بيتا اللي بيتا شابو اللي هي بيتا 1 شابو، بحال ما كنا كنديرو بيتا 2 شابو جيسكا بيتا ك شابو. هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لابارتي هادي ولا ديال هاد الفيديو هذا. وغادي نستعملو لان عندنا بزاف ديال لي ميثود. كاين الميثود اللي كنستعملو بزاف اللي قريناها في اس 5 هي لا ميثود دي موندر كاري اوردينير MCO. دونك على بركه الله. دونك كما كنعرفوا باللي y كتساوي x بيتا بلس إبسيلون. إلا حولنا هادي بغينا نستيميو هاد لي بارامتر غتولي عندنا y إيكال x بيتا شابو بلس لي EI. دونك E اللي هو ليستيماتور ديال ليغور كتساوي y موان x بيتا شابو. دونك كما قلنا في لا ميثود اللي غادي نستعملو لا ميثود دي موان دو كاري اوردينير، يعني كنحاول ما امكن نمينيميزي لونسومبل ديال لو اي على بويسونس 2. دونك اش كنسميوها لا موان دو كاري اوردينير. دونك لوبجيكتيف هو اننا نمينيميزيو لا سوم دو اي كاري doit être minimisé. دونك بويسك هنايا في لي فيكتور دونك ما يمكنناش نديرو او اي فوا او اي. دونك اشنو كندير كيخصني ندير او اي فوا ولا او ترانسبوزي فوا او ترانسبوزي فوا او باش تعطينا او اي. دونك او ترانسبوزي فوا او اي. دونك اللي غتعطينا او ترانسبوزي عرفنا بان او كتساوي y moins x bêta chapeau. Donc E transposé غتساوي y moins x bêta chapeau transposé ندير ليها t فوا هذه y moins
إكس بيتا شابو. نعاود نكتبها هنا مزيان. كتساوي y moins x bêta chapeau transposé fois y moins x bêta chapeau. دونك عندنا إلا عندنا غندير واحد رابيل على لي ماتريس اللي خصكم ضروري تطلعوا عليهم. باغ اكزومبل A plus B transposé، يعني ماتريس A plus B هي A transposé plus B transposé. Il a عندنا par exemple A fois B transposé c'est B transposé fois A transposé. attention هنايا كنقلب بحال كنقلبهم. داكوغ دونك هادشي لان درت هاد الرابيل هذا لان غادي نحتاجو هنايا. دونك فوالا غادي نحيد هاد ترونسبوزي هنايا، غادي نحاول ما يمكن ندخلو لداخل. دونك غادي تولي عندي او تي فوا او ايكال. دونك قلنا هادي غتدخل هنايا وهادي فاش غتدخل هنايا غتولي بحال غادي نقلبهم. دونك غتولي هي y ترونسبوزي موان x بيتا شابو غنديرها بين قوسين ترونسبوزي فاكتوريال y moins x بيتا شابو. داكو كي فو دونك هي y ترونسبوزي موان دونك كيما قلت لكم a ترونسبوزي ها هي هنايا a فوا b ترونسبوزي سي b ترونسبوزي فوا a ترونسبوزي. دونك غنجي هنايا غندير هي بيتا شابو ترونسبوزي في x ترونسبوزي y moins x بيتا شابو. دونك دابا غندير الملتيبليكاسيون ديالي. دونك y ترونسبوزي فوا y دونك y ترونسبوزي فوا y غنجي هنايا y ترونسبوزي موان بيان سور y ترونسبوزي x بيتا شابو سي بون. غنجي تاني هنايا موان بيتا شابو ترونسبوزي هادي في هادي x ترونسبوزي فوا y دونك غنضرب هادي في هادي موان فوا موان بلوس غتعطينا بيتا شابو ترونسبوزي x ترونسبوزي فوا x فوا بيتا شابو. دونك هنا درت ديفلوبمون ديال هادي. دونك باش نعاود ديفلوبمون اللي ما فهموش ضربت y في هادي كتعطيني هادي فوالا y ترونسبوزي فوا x بيتا شابو. هنا راه ما عندناش ترونسبوزي داكوغ. دونك y في بيتا شابو y ترونسبوزي x بيتا شابو ها هي موان بيتا شابو x ترونس موان بيتا شابو ترونسبوزي x ترونسبوزي فوا y ها هي هادي. دونك بلوس بيتا شابو ترونسبوزي في x ترونسبوزي فوا x دونك هي هادي في هادي فوالا. دونك دابا نحاول ما يمكن نسامبليفي باش ندوز باش ندوز الديريفي. دونك كتساوي هذه كتساوي دونك او تي فوا او كتساوي دونك y تي. غنرد هذا خصكم تعاودوا الفيديو شويه بشويه عليكم. y تي فوا y انا كنزرب باش نقلل الفيديو. دونك غنحاول ما يمكن نشوف هذه مع هذه. دونك هاد جوج هادو دونك غادي نشوف باغ اكزومبل y ترونسبوزي فوا x في بيتا شابو. غنشوف هادي غنجي ناناليزيها هنايا y ترونسبوزي بوحدها y ترونسبوزي t فوا x فوا بيتا شابو x فوا بيتا شابو. داكوغ سي بون دونك y ترونسبوزي غيكون عندها العكس في لي دومونسيون ديالها يكون 1n فوا x عندها nk بيتا عندها k1.
داكوغ. دونك الا لاحظتوا معايا حيت ملي كنديرو ملتيبليكاسيون ديال لي ماتريس ولي فيكتور سوم نردهم لهم من بعد. الا لاحظنا هنايا هاد جوج ديال لي ماتريس اش غيعطيونا؟ غادي غنخليوها هي غتعطينا ان ان. غنحيد هذا مع هذا، شحال عطينا؟ ان واحد. غتعطينا اون ماتريس اللي فيها ان واحد. هاد ان مع ان غنحيدو، شحال عطينا؟ واحد واحد. واحد شنو هو؟ ان سكالير. بحال قلنا كتساوي مثلا بحال قلنا 5، واحد في لي لين وواحد في لي كولون، دونك كتسمى ان سكالير. داكوغ. و ان سكالير هادي الا درنا ليها ترونسبوزي غتعطينا شحال؟ غتعطينا، ندير كولور اخر، غتعطينا غنقلبوهم، غتعطينا بيتا شابو ترونسبوزي فوا اكس ترونسبوزي فوا ايغريك. داكوغ. هي هادي بيتا شابو ترونسبوزي اكس ترونسبوزي فوا ايغريك. هادي الا درنا هادي الا درنا ليها ترونسبوزي تعطينا هادي. ومادام اننا كنعرفوا واحد القضيه ان هادي كتساوي قلنا ان سكالير، هادي كتساوي ان سكالير، ترونسبوزي ديالها غيبقى هو نفسه. دونك هاد الجوج هادو متساويين، شكون اللي متساوي؟ كاين ايغريك ترونسبوزي في اكس بيتا شابو كتساوي هادي اللي حداها بيتا شابو ترونسبوزي في اكس ترونسبوزي في ايغريك، لان بجوجهم كيعطيونا ان سكالير. يعني درت لها ترونسبوزي غتعطينا بحال داكوغ، يعني متساويين هاد الجوج هادو. دونك سي بون. دونك غادي نجي هنايا هاد الجوج هادو غادي نعوضهم بواحد القيمه، غتبقى ليا هادي مع هاد الجوج هادو غادي نجمعهم مع هادي. دونك غتولي عندي غنجي هنايا او تي فوا او كتساوي y بريم ولا ترونسبوزي فوا y موان 2. دونك غنجي هنايا موان 2، فوالا ندير هنايا موان 2 هادشي شويه ندومو. غادي نرجع هنايا موان 2 بيتا شابو ترونسبوزي اكس ترونسبوزي ايغريك بيتا شابو، ولا ندير بيتا بور نو با يعني ندير ايغريك ترونسبوزي موان 2 بيتا شابو ترونسبوزي x ترونسبوزي y بلس غادي نرجع هنايا بيتا هادي هي اللي بقات ليا بيتا شابو ترونسبوزي x ترونسبوزي x بيتا شابو x ترونسبوزي x بيتا شابو. دونك غادي نكمل لانه في لا فيديو وقع لي ان بيرتورباسيون. دونك كيما قلنا او تي فوا او خرجت لينا هذه. كيما قلنا في لا ميثود اللي كنستعملوا لا ميثود دي موان كاري اوردينير. لي موان كاري يعني كنحاول ما امكن نمينيميزيو هادو، وكنمينيميزيو هادو ستادير ان الديريفي ديالهم يساوي صفر. دونك الديريفي ديال او تي بارابور ا بيتا شابو كتساوي صفر. دونك كتساوي دونك او تي فوا او لقيناها هي هادي y تي فوا y موان 2 بيتا شابو تي x تي فوا y بلس بيتا شابو تي x ترونسبوزي x بريم فوا بيتا. ها هي هادي كامله كتبتها غير عاود كتبتها هنايا. دونك كتعرفوا الديريفي بارسيال هادي ما فيهاش بيتا شابو، ما فيهاش ريحه بيتا شابو، دونك الديريفي ديالها بارابور بيتا شابو زيرو، غتمشي هادي فيها بيتا شابو هي هادي واخا ترونسبوزي راه فيها بيتا شابو داكوغ. بارابور بيتا شابو غتعطينا موان 2 اكس تي ايغريك. ها الاولانيه. الثانيه شنو غتعطيني؟ بلس عندي هنايا عندي جوج ديال لي بيتا هنايا، عندي جوج ديال لي بيتا غادي نعاود نديرها لكم هنايا لان ديجا في الفيديو انا سحب واش كيسجل وهو راه ما كيسجل. اجوتي اون باج. دونك عندي
غادي نعاود ندير هذه بارابور هذه مشات، دونك غتبقى لينا موان 2 اكس تي فوا ايغريك، اكس تي فوا ايغريك بلس كوا. دونك عندي هنايا كما قلت لكم عندي فيها هذه، عندي فيها دو بيتا ديريفي بارسيال، غادي نديريفيو بارابور هاد بيتا شابو، هاد بيتا شابو غتعطينا اش، غتعطينا في الاول بارابور بيتا شابو الاولانيه غتعطينا اكس ترانسبوزي اكس بيتا بلس بارابور هاد بيتا شابو بيان سور، بارابور هاد بيتا شابو هادي الثانيه، هادي دابا الاولى اللي درت، الثانيه بارابور غتعطينا هادي بيتا شابو ترانسبوزي فوا اكس ترانسبوزي فوا اكس ايكال 0، الديريفي هذا كيساوي صفر. هاد جوج هادو نفس البرانسيب اللي درت الاولين، هاد جوج هادو ديال لي سكالير بنفس البرانسيب غيخرجوا لنا متساويين، غتولي عندي موان 2 اكس تي فوا ايغريك ايكال، غناخد هادي كتساوي هادي، دونك المجموع ديالهم بحال بحال، دونك بلس جوج اكس ترانسبوزي فوا اكس بيتا شابو اللي كتساوي 0. دونك هنا بلس هذا غيجي لهاد الجي بيان سور غيولي 2 اكس تي اكس بيتا شابو ايكال 2 اكس ترانسبوزي ايغريك، غنحيد جوج مع جوج. دابا باش تبقى لي غير بيتا شابو هنا اش خصني ندير؟ خصني ندير لانفيرس ديال هذا، دونك خصني نضرب في اكس تي اكس على بويسونس موان 1 في الجهتين بجوج، اكس تي في اكس على بويسونس موان 1 في جوج جهات كما كنديروا في الاعداد لي سكالير كنديروا هنايا. هذه بيان سور في اكس تي اكس بيتا شابو، وهنا اكس تي ايغريك. دونك هذه مع هذه غيعطيوني لا ماتريس ايدونتيتي، غتولي عندي هنايا اي لا ماتريس ايدونتيتي في بيتا شابو ايكال اكس تي في اكس على بويسونس موان 1 اكس تي ايغريك. اي اجوتي اون باج، هاد اي في لا ماتريس ايدونتيتي بحال قلتي واحد في واحد العدد هو داك العدد، دونك هي بيتا شابو كتساوي اكس تي في اكس على بويسونس موان 1 فوا اكس تي فوا ايغريك. داكوغ، دونك هذا هو هذه هي ليستيماسيون ديال الفيكتور ديال بيتا شابو، يعني غادي تخرج لينا بحال ما هكذا. مثلا بيتا شابو غادي كيخرج لك مثلا فيه كذا 0.45 0.72 0.3 مثلا. الا عندك يعني كتقول بان بيتا 1 شابو كتساوي هذه، او بيتا 2 غير اكزومبل هذا كتساوي هذه، او بيتا 3 كتساوي هذه. هكذا كتخرج لك فيكتور، وكل واحد كتعطيه القيمه ديالو. دونك بالنسبه لهذا الفيديو شفنا هنايا في هذا الفيديو شفنا ديمونستراسيون ديال بيتا شابو، ديال ليستيماسيون دو بيتا شابو. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشوفوا اكزامبل، وان شاء الله عما قريب غتكون اون فورماسيون فيها كلشي، فيها لي زيكزيرسيس لي زيكزامان القدام. ان شاء الله اللي مهتم يكتب لي كومونتير ولا يصيفط لي في الخاص باش ننسق معاه. السلام عليكم ورحمه الله.